السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. قناة اليوم اللي غادي الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على صحافة منافقه، صحافة منافقه، مجتمع يعني في مجتمع منافق. شوف كيفاش خطره فرحات مركبون تكمصوا سيمانة كاملة، فرحات يعود، فرحات يسجل، فرحات أحسن ممرر، أحسن تمريرة، أحسن هدف، فرحات في البطولة. يقول لك بطولة فرنسا تحسب صايك بطولة، كي فرحات سربة ومركب بطولة حبست، عطاوها titre. يا ودي شوف ال bilan، روح شوف ال bilan، mais تكمل نعطيك ال bilan تاعهم كاع بالواحد، نعطيك ال bilan. اللي تيبو مبقر في سبيطار، اللي تيبو مبقر في بنك، اللي تيبو نعرفوهم قاعدين يطلعوا لهم في شانهم. نتوما خليهم يلعبوه، خليهم يلعبوه. درنا على الصحة وتجو أسئلة لهذو اللي هنا الكلاب تاعكم les dobermans اللي تخافوا منهم. مالكم حاسبين بلي انا ناكلو من وذنينا ولا انت يا صحافي بيت دورني انايا، ولا تشليق لك، ولا شاليق لك باش تدورني انت؟ ولا انا نعرفكم باللي قاعد تغسلوا الدراريج، كاع تبغوا تقلبوا الدراريج بالقطن، كاع نتوما قاعد تغسلوا الدراريج. راكم حاسبين قاعد تلحسوا الدراريج؟ ها نقول لكم قاعد تحوسوا التيوات يشمخوكم. شنو كيفاش انتقل منذ ايام الدولي الجزائري فارس من نادي سابل الى نادي لازيو الايطالي، والرغم أن لازيو من أقوى وأعرق الأندية الإيطالية ودائما ينافس على المراتب الأولى، وحقق موسم رائع وكان متصدر قبل التوقف بسبب فيروس كورونا، إلا أن كل الصحف الجزائرية والصفحات عبر الفيسبوك يتكلموا مع وين تعاطت مع الخبر وكأنها لم يكن. وين شفنا كيفاش بعض الصحف، بعض الصفحات وهما عمال اللي كانوا، شوف كاين، نقول لكم كاين 3000 صفحة، 3000 صفحة كانت تخدم للنهار، كانوا يعشوا لكم غير في ال symbole، في ال symbole كانوا يعشوا لكم، خليها تصدي، خليها تصدي، هما يهودوها l'Afrique، يبيعوها، يدوها لجنوب افريقيا، يبيعوها بالاورو والدولار، وانتيا مخلص عام وإلا وصلاتك عام وانت مخلص، يخدموا بدراهمكم، يقلبوا عليكم دراهم عام وما يدوروا في دراهمكم، ومن بعد يعطيك l'auto، تيدخل دوك الدراهم l'auto هذيك، تدخل دراهم يدوروهم، ومن بعد يعطيك l'auto تاعي، وقال لي شولكم خليها تصدي. وين راهم دوك الوطن صداو؟ هيا وين راهم؟ عاودوا ولوا، عاودوا ولوا، عاودوا ولوا، صداو. حشاكم يا انستينا، ما تصوتيش يا خو، ما تصوتيش، روح دروك، روح قول له داو الدراهم. لاعبين جزائريين وطنيين وفايقين، هما داو الدراهم من عند حداد وداو الشكاره، ما تفوتيش، ما تصوتيش. ها قولوا لهم يخرجوا يديروه، يديروا افلام كيما كانوا يديروه، خاص ما تفيقوش، فيقوا retard، ما تصوتيش، ما تصوتيش. والناس تشري في الكراسة، في طو يبغوا يبدلوا حاجة، يبدلوا، يرفدوا يديهم normal، ومن بعد تقول لهم برلمان مثلنا، انت ما فوتيتش عليه، انت هو خلص راح قضب كرسي، انت فوتيت عليه باش تحاسب برلمان، انت فوتيت عليه. مانيش معاهم، الله يجعل يقلعوهم دروك، يقلعوا يطيروهم كاع، الله يجعل يدوم يطحنوهم. صح انت ما فوتيتش عليه باش تحاسبه، انت ما رواش فوتيت، هو شرا الكرسي على ود عباس ب6 ملاير 7 ملاير شرا كرسي، خاطر علاه حشاها لكم تشينا، قال لكم ما تصوتوش، والاعلام فانيك حشاها لكم، قناة النهار دايرين لهم حملة، دايرين لهم منا، دايرين، ما تفيقوش. قناة النهار دايرة هي قناة ودايرة تاع ما تصوتيش، ما تفيقوش، خاطر بغاو يبيعوا الكراسة، ما تفيقوش. نتوما تفيقوا كاع العام، تفيقوا retard، كي يدخلوه ويخرجوه تفيقوا، تحسوا بلي حاجة خارجة، mais يدخل ما تحسوش، بصح mais يجيو مخرجينو تحس، كي يخرج لك الريح من كرسيك تحس. وشنا كيفاش بعض وسائل الصفحات تاع في الفيسبوك وين كأن الخبر غير رسمي، لاعب داخل خارج. حنا ان شاء الله بربي مازال ما علنوش عليها رسميا، مازال ما وراوش رسميا، بصح استهلا لازم شوية تهضروا الشعب. نتوما ما هضرتوش كاع، كلي شغل ما كان والو. راكم خايفين على الاماكن تاع اللي تبغوهم، بعد غلامة طالع فانيك، راكم خايفين على الاماكن. والله ما انا حاسب، والله ما فرنسا تقول لكم ما تشكموليش، نتوما تشكموا لفرنسا. فرنسا قالت لكم ça y est c'est bon، راكم شكمتوا لي بزاف. الاعلام الاتحادية قال لكم ça y est c'est bon، الشيتا راكم تضربوها، قال لكم ترانا نضروا، راكم تخرطونا، راكم تخرطونا. الشيتا راكم تضربوها لفرنسا، قال لكم راهي تخرطنا ça y est بزاف، قال لكم بزاف ça y est بزاف. رغم أن لازيو من أقوى وأعرق الأندية الإيطالية، ودائما ينافس على المراتب الأولى، وحقق موسم رائع وكان متصدر قبل التوقف بسبب فيروس كورونا، إلا أن كل الصحف الجزائرية والقنوات الجزائرية والصحافات عبر الفيسبوك، بعض الصحافات العاملة تعاطت مع الخبر وكأنه لم يكن أساسي، رغم أنه تهلهل كثيرا لانتقال بعض اللاعبين إلى نوادي مغمورة على أنها إنجازات كبيرة. شفناهم أنا تاع بارادو بيروح ويبيروح ويبيروح، العام اللي فات قتلتونا، نعايجي نعايجي نعايجي، وين راح؟ ما بانش كاع مسكين، دقدقتوه كوي خليتوه هنا يقلقت في الكسرة على الوالدي، كوي خليتوه هنا يسني ب 400 500 مليون، دقدقتوه. وين راهم اللي راهم في فرنسا؟ وين راهم؟ وين راهم؟ قلعوا لي عطال وقلعوا لي بوداوي وصحيح، وين راهم الاخرين؟ وين راهم؟ وين راهم؟ دقدقتوهم. وين راهم؟ وين راهم؟ خطره واحد قاض بينو، قاض بينا، قاض بينا في الخماج، واحد قاض بينو ودرقوا بخاص ناس تهضروا لنا، روحوا نبلعوا كاع وروحوا روحوا قيلونا. نتوما ما راكم جزائريين، روحوا قيلونا. ساكتين على الحقيقة، روحوا قيلونا. نتوما ساكتين، نتوما إعلام ساكت على الحقيقة، وزايدين دايرين صفحات فيسبوك، زايدين داخلين بأسماوات وحده أخرين، تعايروا الناس وتكذبوا الناس. طرحوا أسئلة في القنوات تاعكم، طرحوا أسئلة الاتحادية من 2017 ما جابوش لعاب. وين راه الخلل هنا؟ وين راه؟ وين راه الخلل؟ وين راه؟ ديروا الخلل وين راه؟ ادرسوه، ماشي تقارعوا لديشو يعيط كاش لعاب جزائري او خاين، وبعد تجيبوا لنا بالشيخ قال تاعكم روح الله ينعل، الله ينعلكم كاع كيما درتو. النعله تجوز فيكم، النعله تجوز فيكم. انا نقول لكم النعله تجوز فيكم، خاطر علاه نتوما خونه. هتلر شا قالوا له؟ قالوا له مي تحت البلاد شا دير؟ قال لهم نقتل اللي باع لي بلاده. قال لهم الاولى نقتل اللي باع لي بلاده. هتلر زعيم تاع الكوريا، زعيم بوتين، زعيم. هذو زعماء نبغيهم، هذو نموت عليهم، نموت عليهم خاطر علاه يبغوا بلادهم. بشار الاسد زعيم والو sans pitié. انا هذو نبغيهم، هذو اللي نبغيهم والو. الدقداق ما يدقدق ندقدق كلش انا، هذو هما. ما نخلي راكم مخلينهم غادي يزيدوا فيك يولدوا ويزيدوا ولادهم يولدوا، غادي يخلصوا معاهم الى قامت الدنيا. كملوا جدهم ذروك، انا كنت تعرفوني كملوا معاهم ذروك، ذروك قتلوهم بيكم بنادم بزوج بواكي، والله لا بزوج بواكي، ها بزوج بواكي معاكم كليب. والله ما تربحوا، والله ما تربحوها. والله يا الصحافة إلا ربحتوا يربح خاين السوق اللي يخون البيض، فانيك يربح الخاين اللي يخون البيض، فانيك يربح. إلا انتم ربحتوا ذاك اللي يخون البيض فانيك يربح، فانيك يدير رزق. يا الشياتة هادو لا زاد شي، راه ساكتين عليه خاطر كاع مخدمكم، كاع يرضع فيكم، كاع ترضعوا عنده، كاع ترضعوا، كاع مصوركم، كاع ترضعوا عنده. كاع ترضعوا عنده، كاع لاعبين شعبوي، لاعبين من.